في ليلة الجمعة تواجهنا وحسب الاتفاق كان الوعد شاطي وليل وحب يعني لا جديد لكني أذكر ما تكلمنا بجمر الاشتياق قمنا نجادل بعضنا ونزيد بالحكي ونعيد يقول لي لولا الهوى ما شفت وصل ولا فراق وأقول له لولا الطمع ما شفت من يطلب مزيد ويقول لي لولا الحزن ما تشعر أن الكون ضاق وأقول له لولاك ما أكتب ولا تسمع قصيد ويقول لي لولا الحزن ما تشعر أن الكون ضاق وأقول له لولا الفرح ما عاش والأطفال عيد ويقول وش وجه الشبه بين المجامل والنفاق وأقول وش فرق الغريب إن جيت أقارنه بوحيد ويقول وشلون الصبر لا واجهه ما لا يطاق وأقول عزة نفس كيف وسرها في مدة يد ويقول لي لولا السماء ما شفت في البحر الزراق وأقول له لولاك ما أكتب ولا تسمع قصيد ومن قلت له هالشطر ذا شفته تبسم لي وراق وقال أنت لو كلك على بعضك عسل تبقى عنيد ثم قلت له واللي رفع سبع السماوات الطباق أن أقرب الناس بعدم بعدك يكون أبعد بعيد يلي بشعرك شفت صبحي نام والليل استفاق ويلي جمعت النظرة الحرة مع الموقع البليد ويلي أحس بين نبرة صوتك وإذني عناك ويلي كأنيدك حرارة شمس ويديني جليد وجلست أوصف لين شفت الفجر بقصى البحر واق ويسرع وقت بنادم اللي كان فرحانة وسعيد ولحظة تفرقنا بديت أشعر بضيقة واختناق لكن هذه عادتي لراح يعني لجل